مساء الخير. ازيك يا دكتور سامي؟ اخبار حضرتك ايه؟ ان شاء الله الحلقه النهارده هتكون عن ايه؟ النهارده الحلقه باذن الله هتكون عن تاثير القهوه. هنكمل بقى موضوع القهوه، عن تاثير القهوه على امراض القلب والاوعيه الدمويه زي جلطه الشرايين وزي هبوط القلب وفشل القلب والكلام ده كله. وهنتكلم برضو عن تاثير القهوه على مرض السكر من النوع الثاني. بس ايه اللي في ايدك ده؟ دي كوبايه قهوه. طيب بالسكر ولا من غير سكر؟ لا، من غير سكر بقى. ما انا شفت الحلقة اللي فاتت وعرفت ان القهوة لازم تكون من غير سكر، فيعني او على الريحة خالص او حاجة يعني قليلة خالص. فانا عاملها قهوة سادة من غير سكر خالص. اتفضل معايا. لا يا سيدي شكرا. يعني انت المفروض كنت عملت لي كوباية معاك وجبتها عشان اعرف اركز في الحلقة دي. على العموم متشكرين يا سيدي. طيب وناوي تروح فين بقى المرة دي؟ والله احنا عندنا بحثين وبحثين كبار جدا. البحث الاولاني هنروح في ولاية كولورادو في أورورا، في جامعة اسمها كولورادو كلية الطب. وهنروح بقى الرئيس يعني او مدير مركز القلب في كلية الطب دي، اللي اسمه يعني اسمه ديفيد كاو، ديفيد بي كاو. ده راجل يعني كبير جدا وعامل بحث كبير جدا، عامله على اكتر من 17 الف انسان، حاجة يعني عدد ضخم جدا. طيب وبعدين البحث بتاع السكر ده هتروح فين؟ هنروح بقى على السويد، جامعة في السويد اسمها تشالمرز في السويد. وهنروح برضو لواحد اسمه ريكارد لاندنبرج، وده راجل كبير جدا وعامل بحث عن تأثير القهوة على مرض السكر من النوع الثاني، وبرضو مستخدم فيه عدد كبير جدا من الناس، يعني حوالي حاجة وعشرين ألف إنسان. والنتائج النهاردة مبهرة جدا ونتائج مفاجأة لكل الناس. يعني يا ريتك تقعد معايا وتسمعها. يعني يا ريت بقى انا مش اسمعها بس، يا ريت تسيبني انا بقى اتكلم شويه كده في الاول، اتكلم عن القهوه بقى واقول انواع القهوه وازاي بتسخن القهوه والقهوه العربي والقهوه التركي. لا معلش، مش موضوع الحلقه انواع القهوه بتتعمل ازاي. احنا ممكن نجيب سيره انواع القهوه بس نشوف عشان نقول مين فيها افيد ولا بتاع. فيا ريت لو هتقعد تسمعنا تتفضل، او تتفضل تقوم يعني وتسيب لنا المجال عشان نعرف نتكلم مع الناس. خليني قاعد شويه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين أهلا هنتكلم عن بحضراتكم. القهوة، وهتبقى دي آخر حلقة عن القهوة. هنشوف يعني مفاجأة عن تأثير القهوة على القلب، اللي كل الناس متوقعة إن القهوة ضارة على القلب. كل واحد يقول لك دي القهوة بتزود ضربات القلب وممكن تعمل أمراض في القلب، يعني هبوط قلب ولا يعني فشل في القلب ولا أي حاجة. هنشوف بقى دلوقتي، قلنا ان احنا هنروح جامعة كولورادو كلية الطب ونشوف رئيس قسم الطب الشخصي ده. يعني هناك الاخ ديفيد كاو ده، مش ديفيد كاو، ديفيد كاو بالكي مش بالسي، لان بالسي معناها بقرة. فهنشوف الاخ ديفيد كاو ده واحد من الاساتذه الكبار هناك، عامل دراسة كبيرة جدا عشان يشوف موضوع القهوة ده على الناس. عملها على كام واحد؟ عملها على عدد يعني 21 ألف إنسان، يعني على مدار 10 سنين، 10 سنين بحالهم عشان يشوفوا موضوع تأثير القهوة على حكاية القلب. فالدراسة دي واستخدم فيها بقى ايه، يعني الدراسة تمت في التسعينات، من اول سنة 90 لغاية سنة 2000، لكن نتائجها ما اتدرستش غير قريبا جدا لما بقت برامج الكمبيوتر وتقدمت وبقت في برامج مخصوصة انها تتعامل مع داتا كبيرة جدا من 21 ألف إنسان تقدر توصل منها لنتيجة. تمام. فهم بقى خدوا البيانات بتاعت ال 21 ألف إنسان دول وصنفوهم إلى زيرو كوفي ما بياخدش قهوة خالص، وإلى كوباية قهوة في اليوم، وكوبايتين قهوة في اليوم، وثلاث كوبايات فأكثر قهوة في اليوم. وحللوا بقى النتائج وشافوا ايه الموضوع اللي بيحصل ده في جامعة كولورادو مع الناس دي. لقوا الآتي يا سيدي، حاجات مفاجئة جدا بدرجة لا يمكن انك انت تتوقعها. انا نفسي ما كنتش اتوقعها، لان الواحد لما بيشرب قهوة كتير كده يحس بخفقان كده، يقول لك ده يعني اكيد القلب الواحد هيتضرر. فبيقول لك بقى الاشخاص اللي قالوا ان احنا بنشرب كوباية قهوة واحدة في اليوم او اكتر او اتنين، يعني من القهوة طبعا القهوة العادية اللي فيها كافيين، لان الجماعة الاجانب عندهم نوع تاني من القهوة هنتكلم عليه كمان شوية اسمها منزوعة الكافيين، الديكافينيتد، بيشيلوا منها الكافيين لان هم كانوا معتقدين الكافيين ده مادة مضرة بقى والكلام ده.
فالناس اللي بتشرب على الاقل كوبايه قهوه او كوبايتين قهوه في اليوم انخفض عندهم مخاطر الاصابه بفشل القلب على المدى الطويل. مخاطر الاصابه بفشل القلب، الهارت فيلير، عندهم مخاطر الاصابه بتاعته قلت. ده ولقى كمان ايه؟ لقى ان نسبه النقص في المخاطر دي او الحمايه دي بتزيد مع زياده كميه القهوه. فمثلا اللي بيشربوا يعني مع كل كوبايه زياده في حوالي 10% حمايه زياده. فيعني لو شرب 3 كوبايات يبقى فيه 30% حمايه زياده. فده اول نتيجه، الناس اللي بتشرب كوبايه الى كوبايتين. طيب في الناس بقى اللي هم يعني عن الموضوع بتاع ده بالنسبه للهارت فيلير، فشل القلب، في حاجه كمان مشهوره جدا في موضوع القلب اسمها تصلب الشرايين. تصلب الشرايين ده حاجه خطره جدا، وبيؤدي لارتفاع الضغط، وبيؤدي الى تضخم في عضله القلب، ويعني بيؤدي الى فشل القلب في الاخر، الهارت فيلير ده. وتبدا بقى الميه بقى تتركم في الجسم وتلاقي رجليه تورم والكلام ده. فجاي بقى شاف القهوه هل هي ممكن تعمل حمايه من الحكايه دي، فلقى ان الناس اللي بتشربش قهوه خالص او بتشرب كوبايه قهوه واحده ده مفيش تاثير، ما فيش علاقه للقهوه الكميه القليله دي بموضوع تصلب الشرايين. لازم يشرب كوبايتين او 3 قهوه في اليوم. فده نسبة الناس التصلب الشرايين عندهم كانت ايه؟ الجماعة اللي بيشربوا 3 كوبايات قهوة والكلام ده، كان نسبة حدوث تصلب الشرايين عندهم بنسبة 30% أقل من الناس اللي ما بتشربش أو تشرب كوباية واحدة. فطبعا ده كلام كويس جدا، احنا كلنا بنحب القهوة. انت بتشرب كوبايتين قهوة 3 كوبايات قهوة، يبقى عندك ايه؟ القلب فيه حماية للقلب، في نقص في تصلب الشرايين، ودي حاجات مش سهلة جدا خالص. الجماعة الأجانب بقى عندهم نوع من القهوة اسمه منزوع الكافيين، بيجوا بقى يشيلوا منها الكافيين نظرا لأنه كانوا متوقعين إنه حاجة خطرة والكلام ده، ومشهورة جدا عندهم الدي كافينيتد دي، قال يقول لك يعني عشان أشرب لي 10 كوبايات قهوة في اليوم من غير إيه؟ ما يجي لي بقى التنبيه ولا الخفقان ولا أي حاجة تحصل لي ولا الكلام ده. فلقوا إن القهوة منزوعة الكافيين دي على العكس، شوف سبحان الله، على العكس بتضر القلب، فيها ضرر في القلب. فبيقول لك شرب القهوة منزوعة الكافيين له تأثير عكسي على مخاطر الإصابة بقصور القلب، مما يزيد بشكل كبير من خطر الإصابة بفشل القلب اللي هو الهارت فيلير. يعني جماعة الأجانب، لو أنت تعرف واحد أجنبي قول له يا عم ارجع تاني اشرب القهوة العادية اللي فيها الكافيين العادية. فدي نتائج يعني مبهرة جدا. بس أنه قهوة؟ هل بقى القهوة الجماعه الاجانب ما بيشربوش القهوه العربي بتاعتنا، القهوه التركي بتاعتنا اللي هي بنحطها في القهوه صغيره ديت، اللي هي كانت القهوه الصغيره ونحطها ولازم الوش والكلام ده، ويا دوبك نحط عليها، يعني في ناس ما بتحطش عليها سكر خالص بتسميها قهوه ساده، في ناس بتحط شعره صغيره اللي يقول لك على الريحه والكلام ده، دول بقى كويس. انما الناس اللي بتقول لك قهوه سكر زياده دي، ده ما ولا هيستفيد بحاجه، ده هيضر جامد كمان لنسبه السكر يعني اللي بيتحط معلقتين و3، ده خطر. فعاوز تشرب القهوة التركي، القهوة بتاعتنا يعني محوجة بقى وغير محوجة وغامق ووسط والكلام ده براحتك، بس ما تحطش عليها سكر، او حط سكر محلي اللي هو سويتنر ديت المحليات، او حط شعرة سكر خفيفة خليها على الريحة بس، انما ما تخش ايه النوع ده من القهوة مكافئ. عندهم بره نوع اسمه البلاك، القهوه البلاك، القهوه اللي هي ما عليهاش حاجه. امال هم بيعملوا ايه بره؟ بيحطوا بقى غير السكر بيحطوا مبيض وايتنر ده بقى ماده دهنيه، واللي يحط لك لبن كتير، وفي لبن بقى لما فيه دسم وفيه دهون وفيه الكلام ده كله. يعني القهوه دي مضره، يعني القهوه اللي من النوع ده مضر. الدراسه دي بتتكلم عن القهوه البلاك اللي هي ما فيهاش اضافات، ما تجيش تحط لي بقى عليها دهون وتحط لي عليها مبيض وتحط لي عليها بتاع وتقول لي ده هتحميني بقى من القلب وهتعمل لي هتبقى كويس. لا ده ضرر جدا، وهو الراجل يقول الكلام ده مش انا. فالراجل هو بيقول الكلام ده، وبيقول ان جمعيه القلب الهارت اسوسيشن اللي هي منشور فيها البحث ده، وانا احطه لك تحت، جمعيه القلب الامريكانيه، فاسمها الامريكان هارت اسوسيشن، وديت يعني عامله البحث ده، نشر له البحث ده. فهي بتوصي بان اللي يستخدم القهوه يستخدم فيها قهوه بدون ايه. البحث ده بقى ايه؟ ما درسش الفروق بين انواع القهوه المختلفه، وحتى لو درسوا انواع القهوه يدرسوا انواع القهوه اللي عندهم بره، مع عمرهم ما هيدرسوا القهوه بتاعتنا. بس انا اؤكد لك ان القهوه بتاعتنا اقوى بكتير جدا جدا من القهوه بتاعتهم. وكان عندنا واحد اجنبي جاي لنا زياره من انجلترا، فيعني بيشربوا عندهم هناك الانستنت كوفي اللي هي النسكافيه والحاجات السريعه في التجهيز دي. اول ما جه اول حاجه طلبها قال انا عاوز قهوه بتاعتكم،
عاوز كوبايه قهوه من بتاع القهوه بتاعتنا دي موشي. فالقهوه دي ما تحطش فيها عليها سكر كتير ولا لبن ولا الكلام ده، خليها كده طبيعي. يجي بقى لموضوعنا الثاني المهم الثاني، حاجه برضو مفاجاه كبيره جدا، علاقه القهوه بمرض السكر. هل القهوه وطبعا الكلام على القهوه اللي من غير سكر، هل القهوه هتحمي من السكر؟ فده اللي لقوه في الدراسه دي واتاكدوا منه. هنروح بقى السويد، جامعتين كبار في السويد اساميهم غريبه كده، جامعه اسمها تشالمرز حاجه يعني اسامي غريبه، بس جامعه كبيره اسمها جامعه تشالمرز للتكنولوجيا بالاشتراك مع جامعه اوميا. الجامعتين دول جامعات كبيره في السويد. فيهم دكتور يعني على راس مجموعه بحثيه، الدكتور اسمه ريكارد لاندنبرج. الراجل ده يعني استاذ كبير في علوم الاغذيه، مش دكتور في طب، دكتور زي يعني زراعه كده عندنا، بس قسم التغذيه، قسم الاغذيه. وطبعا القهوه تندرج تحت هذا الكلام. حب يدرس موضوع تاثير القهوه على مرض السكر، وقد ايه بتحمي من مرض السكر اذا كانت بتحمي مرض السكر، وايه نوع القهوه اللي ممكن يحمي من مرض السكر، هل كل القهوه، هل يعني كده اي قهوه كده وخلاص. فالدراسه ديت يعني عملها على عدد كبير جدا، الناس دي بتجيب اعداد كبيره جدا من البشر، قطعان من البشر، وتقيس عليها مش عارف يقول لك 17000 واحد ولا 16000 واحد جابوهم من الحكايه. فهنا يبدو ان الناس دي عندها ريكورد، يعني ايه، هو بيجمعش 16000 دول، هو مثلا شغال في معهد القلب، ففي مرضى كتير بيخشوا في معهد القلب، فهم بيجيبوا بيانات عنهم كلهم، بيبقى المرضى اللي انت بتاكل ايه وبتشرب ايه وبتعمل ايه، فبيجمعوا الحاجات دي، لان 17000 و18000 ده هيجيبهم منين الا اذا كانوا اصلا موجودين في المراكز اللي هم شغالين فيها. المهم الدراسه هنا معموله تقريبا على 16 او 17، انا هحط لك العدد بالظبط مش فاكره دلوقتي، هحط لك العدد في الوصف. الراجل ده عمل دراسة على تأثير القهوة على مرض السكر، الحماية بقى مش العلاج من مرض السكر. لا ايه يا سيدي، لا ان القهوة بتساعد في تقليل خطورة الإصابة بمرض السكر من النوع الثاني. طيب ولازم برضو تشرب حوالي 3 كوبايات قهوة في اليوم، كل متفق على من 2 ل 3 كوبايات قهوة في اليوم. المفاجأة بقى ايه الرهيبة اللي اكتشفها، ان مش كل انواع القهوة هي اللي بتحمي من السكر. الجماعة الأجانب دول عندهم نوعين أساسيين من القهوة. القهوة المغلية العادية بيحطوها في مكنة القهوة كده وتقعد تغلي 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 بودرة القهوة دي، يمكن لو لقيت فيديو بحطه هنا، وبعدين تطلع الايه تنزل لك الايه القهوة بتاعتها، فدي اسمها القهوة المغلية. في قهوة تاني بقى القهوة المتفلترة، وديت بيحط ورقة ترشيح كده فلتر بيبر ويحطوا فيها القهوة ويحطها في المكنة برضو، بحيث ان القهوة ده ما ينزلش منها حاجة، ينزل بس المحلول متفلتر. وممكن ساعات بعضهم بيحطوا القهوه جوه يعني عامل زي فنجال كده، جواه فنجال من الورق، ورقه الترشيح مربعه كده عامله زي يعني ايه كانها كوبايه جوه كوبايه، ويحط فيها القهوه ويصب عليها الميه السخنه اللي بتغلي ويسيبها، بحيث ان لما يرفع الايه ورقه الترشيح دي ياخد بس المتفلتر من القهوه دي. وفي ناس بقى بتعمل ورقة الترشيح دي حتى من ورق المطبخ، البيبر تول بتاع المطبخ، يعني اللي هي الورق يعني كلينكس دي، الحاجات دي بتاعت المطبخ بتطبقها كده وتعملها ورقة ترشيح وتفلتر فيها القهوة. احنا ما عندنا في البلاد العربية ما عندناش القهوة المتفلترة. للأسف الشديد انه لقى ان القهوة المتفلترة هي اللي بتحمي من مرض السكر بنسبة 60% من الناس اللي بيشربوا قهوة متفلترة. اما القهوة المغلية عادية لا ما بتعملش حاجة. فطبعا ديت بالنسبه لنا كارثه. ليه؟ لان القهوه بتاعتنا اللي احنا بنشربها في دولنا العربيه ليست متفلتره، ليست مرشحه. احنا بنحطها في الكنكه بتاع القهوه واغلي يا عم، بس حاول تحافظ على الوش، صب في الفنجال واشرب. دي زي القهوه المغليه عندهم، بس طبعا بتاعتنا احنا اجمل يعني، عليها يعني متحوجه غالبا يعني. قهوتهم وحشه جدا. يعني حتى الاسبريسو نفسها برضو بتتغلي، مفيش عندنا احنا قهوه مترشحه. ولكن من ملاحظاتنا ومن ابحاث تانية انا يعني شفتها بس ما جمعتهاش، ان القهوه عموما بتاعتنا دي بالذات بتاعتنا بتقي من السكر، وان كان بنسبه اقل طبعا من القهوه المتفلتره. فاحنا ما اعرفش بقى، ممكن نغير عاداتنا في الدول العربيه، ان احنا بعد ما نعمل كنكه القهوه دي نحط ورقه ترشيح كده فوق الفنجال ونصب، بحيث اللي ينزل لنا المحلول ويعني البودرة الغامقة دي يعني نتفاداها خالص، حتى هي اللي السبب الأساسي في المشاكل اللي بتحصل في المعدة. ده بالنسبة لموضوع القهوة، تأثيرها على ضربات القلب وتأثيرها على القلب وتأثيرها على الشرايين مفيد، وتأثيرها للحماية من السكر
مفيد جدا ولزياده الحرق، واحنا عارفين الحرق ده بيأثر على بيحمي من موضوع السكر. ده اخر كلام عن القهوه، ومش هنتكلم عليها تاني بقى الا اذا ظهر عليها يعني او ظهر لها بحث جديد. دمتم بصحه جيده ومع القهوه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.